سأنجح يوما ما، سأحقق أحلامي، سأتحدى ذاتي وأقهر مخاوفي، وسأعبر الطريق وسأكون حيثما أريد. سلام ارفيات، اليوم نوريكم كيفاش تدخلوا ال système، كيفاش نسجلوا شخص معنا. نروح لجوجل نكتب ارفيا login، ومن بعد ندير ارفيا nature. انا خرجت لي الاسم déconnecté. بعد نوريكم تجيكم هنا وين تكتبوا DZ وال mot de passe. هنا نكتب DZ تاعي وين identifiant، من تحت نكتب mot de passe، نكليكي على je ne suis pas un robot، من بعد connexion. Voilà، ندخل ال système تاعي، نروح وين هذاك الراجل ال rose كما راكم تشوفوا parrainer. هنا نكتب الاسم واللقب، بعد هنا نكتب الرقم تاع البطاقة اللي فيه 9 ارقام، تحتها نكتب est-ce que راجل masculin ولا féminin. بعد من تحت ندير واش يسميوه la date de naissance تاعي. نكليكي هنا يجوني الاعوام السنة، من بعد نزيد نكليكي يجوني الاشهر، من بعد نختار اليوم كما راكم تشوفوا. نكليكي على اليوم، مثلا انا هنا درت 19. ومن بعد هنا ندير Algérie nationalité، كيف كيف نزيد ندير Algérie، ولا سجلت واحد من Côte d'Ivoire ديرو Côte d'Ivoire، ولا من تونس تونس. المهم لهنا ندير ال mot de passe تاعي كيما راكم تشوفوا. نكتب مثلا حرف الاول من حرف اللقب، انت حره ديري ال mot de passe كيما تحبي. L'essentiel كي تكتبي ال mot de passe تاعك من الفوق تعاودي تكونفيرميه هنا لتحت، كيما تكتبيه من فوق تعاودي تكونفيرميه لهنا. انت حره في ال mot de passe ديري واش تحبي. Généralement نديرو الحرف الاول من اللقب، الحرف الاول من الاسم. هنا ندخل نهز la carte تاعي biométrique signé recto، على بها ندومونديو la carte. نهز الجهة الخلفية ومنا نهز عفوا الجهة الامامية، ومنا نزيد نهز signe الاولى recto وهذه verso الجهة الخلفية. ومن بعد ندير enregistrer. جيت ندير enregistrer يخرج لي DZ ال mot de passe تاعي، نروح ندير لهم capture، بعد نبعثهم للشخص اللي سجلته. هذه هي، ان شاء الله تكونوا فهمتوا. الى فيديو واحد اخرى ان شاء الله. تحياتي manager نسيبه.